الفيلم ديالنا اليوم كيبدا مع جاك. جاك مهندس تصليح ديال محطات المياه، وغيسافر هو ومراته اني وبناته لوسي وبيزي، وغيوصل لواحد المدينة في قارة اسيا، وكان خاص يكون طوموبيله تاع الخدمة ديالو كتسناه، ولكن ما غيلقاهاش، وغيعرض عليه هيموند اللي كان معاه في الطيارة باش يوصلوا للفندق اللي كان حتى هو غادي ليه، وغيلقاه كيني روجر اللي عنده الطاكسي وغيوصلهم للفندق، وغيوصلوا وغيلقى جاك بلاكا فيها التصويره ديالو، وغيطلعوا للغرفة ديالهم وغيلقى باللي الشبكة مفصوله وما كاين لا connexion لا تلفازه في هذه المدينة كلها. وغينوض جاك في نص الليل وغيلقى مراته كتبكي في الطواليت حيت كانت خايفة من الحالة اللي فيها، وباللي هي ما كانتش مستعدة للسفر ولا تنتقل لشي بلد غريب عليها. وصل الصباح وجا جاك باش يشوف واش كاينه شي مكالمة جاتو ولا شي journal، ولكن ما غيلقاش، وغيبدا يقلب على شي حانوت يشري منه journal حتى غيلقى واحد، ولكن غيتفاجئ ملي غيشوف باللي كاين انقلاب شعب على الحكومة، وغيبدا هجوم الشعب على العساكر، وغيحاول جاك يهرب من الهجوم اللي كاين. وملي كان هارب غيلقى العسكر مقتولين في الشوارع والطوموبيلات محروقين، وغيقدر يوصل للفندق، ولكن غيلقى المتمردين شادين.